हज़रात, अगर आपने हमारे चैनल दीन रहमत फाउंडेशन को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही में बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हर नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। لماذا إذا أردت وتتحلى بالعلوم الدينية فاذهب إلى مدرسة الدينية، وإذا قصدت العلوم العصرية فاذهب إلى مقرها حتى تتزود بها. صدقت، ولكن يبدو من كلامك أنك ما عرفت عن مدرسة دار المسلمين. سمحا يا أخي لو أخبرت عن مدرسة دار المسلمين. هذه مدرسة تعتني بدراسة كل من العلوم الدينية والعصرية، فالطالب الدارس في هذه المدرسة يتحلى بكليهما. ومما يميز هذه المدرسة عن المدارس الأخرى أنها وضعت منهجا قويا لتحفيظ القرآن الكريم، حيث لم تضع لها فصلا مستقلا، فالطالب المواظب لا يبلغ الفصل السابع أو الثامن إلا وقد يتم حفظ القرآن كاملا ولله الحمد. ومما تصدر ملاحظة أن المدرسة توفر التسهيلات لمشاركة الطلاب في الاختبار الحكومي للحصول على الشهادة العصرية الدينية. ما شاء الله، كلامك جميل أثر على قلبي. إن شاء الله أتكلم مع أبي ثم ألتحق بهذه المدرسة. جزاك الله خير جزاء. وإياك أيضا، تبارك الله فيك وحياك الله وبياك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.